Thank you. Wow. يو زي درجة درستين ياكسم تيون مريم متنا لقوم بينيش منهم سنتينيا كتتا كأورد بوالا إيش thank you عندي سوري بوالا عندي وي عندي لتسلي متحط عندي سوري اشتنا هلي كمان لهم يعني الناس مسكين شر ايش كونغرا ثانك يو كونغرا لنا ثانك يو فيديو غورا ويلكم فيديو دانيا بعد السلكه شنو ثانك يو سو ماتش سلكه دي شنو ثانك يو لا ايش بيت مقلش عندي شيء زمت فيش ثانك يو بدات شو ثانك يو زمعته ايش شنو شنو بقى يغلب زهنت بقى يغلب دكتور شنو ثانك يو زمعته ابا مني اسلمنا ابا غني عندي ايش عندي ييرن سوري ناس ايش ييرن تلو ايش كان بس ثانك يو بدات شو ثانك يو ايش نا طلع ايش جو ايش ثانك يو ايش كونغرا ثانك يو سو ماتش اودات تلو ما نمس ايش عندي سوري ايش يا تلو ايش دكتور ايش حنسى بيت مقدس عندي كبر ايش ثانك يو سو ماتش ايش አመሰግናለሁ እሺ እየተንቀሳቀሰና እሺ اسمي ايش انت عاول ايش لاخذنا ايش بقى ايش ثانك يو سوري بيت خرسانيه عندي ايش مير صار لي فينا عندي سوري اوداچوالو ثانك يو ثانك يو ايش اقرا كارك تسكن هانشا ايش كورد هانشا ايش دكتور ايش بول نعبد هانشا ارا عندي حبيبو ايش بقى فرق ايش اوداچوالو ايش ايش اوداچوالو ايش ناخذ هانشا عاود هو نابي ጨምኻ ጎራ ኒዋ ምሳይ شنو ثانك ايش انت بولا سحبه يوني افتحينا اكيد باين غد عندي حنشا باش كغوني بيت غرسان كري حنشا سوري نخر تلو لا ጨምኻ غير ጨምኻ لا نعود ايش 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 طلب اعتقد في تربشن عنده ايش شنو ايش طعم الزيف دسك في الحوي ايش حنت عند حرش زحوا ايش ابي بيت هذا حتى انا ولي هيا خلاتهم مستهزئين
هو تطلع تمسيت يا نابي هاي ارجو